يا ربي هدول المطبلين عندي. بعدين وين الهدية؟ جايين من آخر الدنيا مو جايبين معهم شيء. اللعب اللعب. الله الله يا زلمة، وين صار لي ساعة أعزف؟ وين سارح يا ابن الحلال؟ وين سارح؟ مثل ما يقول مشطاح المشاطيح، سارح مع مين كنت امبارح؟ تفضل تفضل، اعطيني بس دوزن، بس اعطيني الدو الري المي الفا الصول اللا السي الدو. حلو. الله الله عليك يا سمصمص سمصمص مصاصة. سمصمص. شو؟ اسم الله اسم الله عليك. ما قلت لي يا ابن الحلال وين كنت سارح؟ وين كنت سارح وانا ادق على الشباك؟ يا ابو جدعان، احوال الدنيا كثيرة. اي الواحد يسرح يسرح. اي بالله، مثل ما يقول الشاعر تسرح وتبرح واللحظة ولك. الله على قلبي، الله على قلبي. هلا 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 ابو جدعان. اي اقول يا اخوي. نعم. ما ودك تفتلني هين ولا هين؟ والله افكر وين يعني بدي فتلكن. بالشام يعني. شو حابب ابو جدعان؟ يا اخوي والله تعرف والله قاعد مثل ما يقولون المثل، مثل حرملة توحم، مثل حرملة قاعد. قول يا ابو جدعان. اروح على هاي اللي قلت شو اسمها هاي يا زلمة، هاي اللي يركبون بيها ويدوخون يقعون، اللي يركبون بيها الدحداح. لا دح بسم الله. تحت حديدي. ايه الحديدة. حدحدي. حد مين؟ حد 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 لك حد حد ح ايه اد اي اقت حد حديقة الحيوان. الململ الملاهي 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 حديقة الملاهي. يعني سيارات ويجوا يصادمون ببعضهم. على راسي يا ابو جدعان. بس يا اخوي لي طلب عندك، الله يرضى عليك يا اخوي بالورد. تفضل ابو جدعان. ودي اروح لحالي انا وياك، ما ودي الحرمة تدري، اخاف ادوخ اقع والله تسويني سالفة بالعشيره. هلا ابو جدعان. حياك الله، تكرم حياك تكرم الله. تكرم ابو جدعان.